Coucou les amis, j'espère que vous allez tous bien. On se retrouve aujourd'hui pour faire une nouvelle vidéo ensemble. اليوم جيت وجبت لكم معايا الورد. اليوم راح ندير لكم enfin la vidéo تاع الورد. désolé على الغوتار. كنت درت ديجا une recette avec des roses من الفوق وقلت لكم اذا راكم حابين ندير لكم une vidéo باش نوري لكم كيفاش ندير لي فلاغ. وكاين بزاف اللي دومونداوها مني. دونك فوالا اليوم ديسيديت باش ندير لكم كيفاش نديروا لي فلاغ. ديزولي لا فيديو تاع اليوم راح تجي طويله شويه باسكو ما حبيتش نكوبي ولا نزرب هكا باش تشوفوا كامل لي زيتاب معايا بالعقل باش تتعلموا مليح. مي اذا جوغ قلقتكم لا فيديو وجاتكم طويله راح نخلي لكم شاك مينوت بون شاك فلور واش من المينوت تكون. دونك هذه راح يكون بروميير موديل وهذا راح يكون دوزيام ومن بعد مورا هذا وهذا راح يكون اون ديرنيي. دونك نخلي لكم شاك موديل واش من دقيقه يكون هكذا. الموديل اللي يكون انتريسيكم تقدروا تضغطوا ديريكتومون على لا مينوت. وقبل ما نبداو اذا عجبتكم لا فيديو هذه ما تنساوش تخلوا لي لايك وتكتبوا لي زافي تاعكم في لي كومونتير. دونك نبداو لا فيديو تاعنا على بركه الله. الوغ نبداو بالنوع الاول اللي هو لو بلو كومبليكي. بون ماشي كومبليكي مي هذا هو النوع اللي يشد ان بو بلوس دو طون اللي هو هاد لي روز باسكو لي زوت موديل سهلين د فاصون فيت في تم ديروهم ما يحتاجوش وقت وما يحتاجوش مجهود كبير. دونك فوالا نبداو بهذا لا فلور اللي فيها هاد لو ديغرادي جون اون روز. بون جي كولوري لا باتا سكر تاعي تمحالي المقطع شي ديزولي مي نوريكم كيفاش باسكو هاد لا كولور كنت درتها ديجا معاكم في ان غاتو. دونك بور افوار سيت كولور لازم نديرو 4 قطرات تاع لون احمر وقطره تاع لون ازرق. بون لا فات اتونسيون لا كونتيتي تاع لي غوت تاعكم لازمش يكونوا كبار بزاف. دونك لازم ديروا الرابور اونطر لا كونتيتي تاع القطرات تاع الكولورون تاعكم و لا كونتيتي تاع لا بات ا سكر تاعكم. دو بريفيرونس يوتيليزيو كولورون ليكيد ولا اون جيل باسكو اون بودر ماشي شباب يقعدوا هكاك نقطات في لاباط سكر وما يجيكمش كولور زعما هوموجين كيما هادية. بون بريف الوغ كي تكملوا تكولوريو لاباط سكر تاعكم وتجيكم هاد لا كولور تحكموا ان بتي بو كيما هكذا وتزيدوا تحكموا اون باتا سكر هكذايا بيضه وتميلونجيوهم باش يخرج لكم هاد لا كولور اللي جايه بلو كلير على هاديه وهكذا نتحصلوا على لو ديغرادي هدايا. فوالا لازم يكون عندنا ان ديغرادي هكا فونسي ومن بعد بلو كلير ومن بعد لو بلون. دونك نسحقوا 3 الوان باش نبداو نخدموا لا غوز تاعنا. الوغ بسم الله نبداو نشكلوا كريات بلا كولور لا بلو فونسي. نشكلوا 6 كريات كما قلت لكم نوري لكم كيفاش تخدموا هاد لا غوز سون زوتي اي بدون ادوات. تقدروا تخدموها بادوات تاع لا باتيسري مي انايا جو في فو مونطري لا مانيير لا بلو سامبل اللي تخدموا بها لي غوز ما تحقوا حتى ادوات. فوالا شكل الكريات تاعي بهذه الطريقه. الكريات تشكلوهم على حسب لاطاي تاع لا فلور تاعكم. دونك الا حابين لا فلور تاعكم تكون بلو غروند كو سيلسي كبيره شويه على هكذا نديروا كريات تاعكم يكونوا كبار على هكذا. واذا حابينهم صغار على هكذايا باش تشبحوا بهم دي غاتو زعما صغار كيما لي غاتو اللي خدمتهم ديجا في لا فيديو اللي حنخليها لكم في لا بوات دو ديسكريبسيون ديروا كريات بيان سور صغار على هادوما. فوالا دوك نخدم 6 كريات من كل لون. فوالا بون فاصون هذا راح نديرها كبيره شويه على هاديه. فاصون تقدروا تخدموا بعجينه الشوكولاته. انا خدمت ديجا بعجينه الشوكولاته في لا ديرنيير فيديو وجايه بزاف براتيك ولو غو تاعها شباب بوغ سو اللي ما يحبوش لو غو تاع لا باتا سكر كيف كاين بزاف اللي ما يحبوش ياكلوا لا باتا سكر تجي سكري بزاف. دونك عجينه الشوكولاته بزاف تجي بنينه يجي عندها الغو تاع الشيكولا وتقدروا تمودليوها كيما هكايا وجايه براتيك يعني. فاصون ندير لكم اون فيديو تاع عجينه الشوكولاته جو سي با وقتاش مي
حندير لكم اون فيديو عليها. فوالا لازم يكونوا القيس تاعهم متساوي بهذا الشكل. ومن بعد نزيد 6 كريات تاع العجينه البيضاء. كما راكم تشوفوا هنايا كملت التشكيل تاع الكريات. هاني خليت كل 6 وحدهم كوتي، وراح نبدا بهذوما. نروح نجيب هنايا ان كوردون حطيته فوق ان سيبور تاع لا بات ا سكر هكذايا باش توقف، ونحط لا فلور تاعي من هنايا. فوالا دونك نحكم لا بروميير بول ونخدمها هكا زعما باش نديرها بوينتو منا باش تشكل لي هذاك القلب تاع باش كيفاش يقولوا له تاع لا فلور. فوالا بهذا الشكل. ومن بعد نديرو في الكوردون تاعي. فوالا العقل برك نسقمو هذه الطريقه. فوالا نحكم من بعد لا بات سكر هذيا باردون لا بول هذيا. ومن بعد نبدا نعبز هكا، نفتحها بيدي، ومن بعد الطرف اللي من الفوق نسي نعبز باش يكون بلو رقيق على الطرف تاع التحت شغل كيما لا بيتال تاع لا غاز. جا من التحت تجي خشينه شويه ومن الفوق تجي رقيقه. دونك فتحوها ومن بعد بداو تضغطوا مليح، قرصوها مليح مليح حتى تولي فريمون رقيقه. دونك هكا نسيو نشكلو الشكل تاع لا بيتال دو روز كيما هكا. ومنا لازم تتاكدوا بلي تكون فريمون رقيقه باسكو هذا هو السر باش تخرج لكم شابه لا فلور تاعكم ويجي عندها هذاك الشكل الحقيقي تاع لا فلور. لازم تكون تري فين من هنايا سينون تجي خشينه وتبان بلي فيك. دونك نجي هنايا ونغلف البرعم فوالا كيقولوا له تاع لا فلور هكا. دونك هكا نغلفو نلوزو عليه هكا بهذه الطريقه. هكا بهذا الشكل. ونزيد نفتح لا دوزيام بنفس الطريقه كما قلت لكم. نابيو على الدائره تاعنا فوالا نفتحوها نورمال. ومن بعد هنايا نابيو فوق باش تولي رقيقه بزاف هكايا باش تشكل لنا الشكل تاع لا بيتال تاع لا غوز. دونك هنايا شويه خشينه ماشي خشينه بزاف باسكو سينون تعافروا معاها من التحت تجيكم لا باز تاعها خشينه بزاف. مي بون سي با غاف تقدروا يعني تنحيوها مع الاخر. مي هنايا هكايا تابوييو فوالا هكا حتى تولي رقيقه. فوالا كيما هكا نرفدوها ونعاودو نديرو نفس الشيء ولكن من الجهه المعاكسه تاع البرام هذاياك بالعقل. فوالا هكا غلقوه. فوالا نزيدو نكملو. بون كتشوف تبدا تتزعزع عاودوا بدلوا لها بيكيوها في بلاصه واحده اخرى باش تكون ثابته. نزيد نفس الشيء مع لا بيتال الاخرى.
كما قلت لكم لو سكري سي هنايا تجي رقيقه بزاف. نورمال الا تقطعت لكم بون باسكو يدي سخنت سي نورمال. فوالا هاكا ونزيد نفس الشيء. فوالا شوفوا فوالا هكا هي الشكل تاع لابيتال تاعكم. شفتو كيفاه جور كيما لابيتال تاع لا غوز ناتوريل، ماشي كي تجي مدوره، منحبش كي تجي هكاك مدوره باسكو سي فيك. دونك هكايا باش تجيكم ناتوريل. فوالا بهذا الشكل. هوب فوالا نزيد نعاود نفس الشيء. فوالا شفتو كيفاش شغل تبدا تتكون هذيك كيما البروم تاع الزهره ناتوريل هكذايا. يجو بزاف لداخل طبقات جوغ بزاف تاع لي بيتال باش تبدا تتفتح لا فلور، ماشي تروحوا ديروا البروم بعد ديريكتومون تفتحوها باسكو فما اللي تبان ماشي ناتوريل. دونك السر باش تجي تبان لكم ناتوريل سي كي ديروا هكذايا دي بيتال بزاف في الوسط. appuyer bien هنايا. هذه هي لا ديرنيير. ودوك نمر للون الثاني اللي هو هاد لو روز لو بلو كلير. كملوا نفس الشيء يعني ديروا الشكل تاعنا تاع لا بيتال. هنايا تضغطوا عليها مليح باش تجي رقيقه فريمون رقيقه. نحطوها هكا كما لي زوطخ، بصح نسيو نخلوها هنايا واقفه شويه جو ما نغلقوهاش على الاخرين جو هكايا، فهمتوني؟
تجي واقفة، من لبزوهاش على الاخرين. نسي نرجع هكا شويه اللور، شويه برك هكا بهذا الشكل. هكا ومن بعد ما نديرهاش منا باسكو بدات تكبر لا فلور تاعي، دونك شغل نديرها في لا كونتينيتي تاعها، جو كوم سي التكميله تاعها، جو راهي الدور في النص تاع لا بيتال هادية، نحط لا دوزيام بيتال. فوالا هكا. فوالا نسيها شويه للخلف، شويه هكا، بصها شويه هكا باش يجيني انا في ناتوريل، لازمش تلصق. تقدروا تستعينوا بالكوردون هكايا باش ندنيها هنايا، باسكو ما لازمش تلصق مع لي بيتال الاخرين. ابارتيغ د لا دوزيام كوش، اي الطبقه الثانيه هذه تاع لا كولور دوزيام، لازم هنايا يكونوا توجور متفارقين، ما لازمش تلصق. فوالا دونك غير بكوردون هكايا. فوالا نزيد بهذا الشكل كما قلت لكم في النص تاع لا بيتال هاديه، نلصق لا بيتال الاخرى. لا بيتال هي الورقه هذوك تاع الورد، هكا وندور نلصقها، نطلعها كما راكم تشوفوا، نطلعها ونخليها واقفه، وما لازمش تكون لاصقه مع اختها. هنا يبدا تطيح لي يدخل شي في الوسط، مي بون سي با غراف، في الوسط نقدر نرقوها بالكوردون. دونك كيما تشوفوا هكا توجور تكون واقفه، وهنايا ماشي لاصقه مع اختها، هكا بهذا الشكل. ندير دو كوردون خير، باسكو بدات تكبر لا فلور، و ان سول كوردون ما يقدرش يرفدها، دونك نديرها sur deux cure-dents هكا خير. فوالا نكمل. نفس الشيء نكمل حتى يخلصوا لي لي بيتال تاعي هذوما الكلاغ. دائما من المنتصف تاع لا بيتال اللي قبلها نروح حتى يخلص.
نلصقهاش باش تبدا تنفتح. شغل الدوزيام كوش تبدا تنفتح الورده تاعي، ومن بعد لا تخوازيام البيضه هذيا يجوا مفتوحين شويه، يبداو يطيحوا، شغل يبداو يميلوا باش تجينا الورده تاعنا مفتوحه. هكا هذا هو الشكل اللي تديه لابيتال تاعكم، لابيتال دو روز، اي الورقه ولا ما بيش واش يسموها، لابيتال دو روز، الورقه تاع الورده، هذوك الورقات تاع الورد. هذا هو الشكل اللي تديه، ماشي مدور كما قلت لكم، هذا هكا باش يكون شكل حقيقي. بحلو شويه. هكا تنعبص باش يعطيني يعني في ناتوريل. فوالا هكذا نكون كملت لا دوزيام كولور. شوفوا شحال الورده تاعي بدات تتفتح شويه، ومن بعد نروح للون الاخير اللي هو اللون الابيض. انا لابيتال تاعي نسي نكبرها شويه بارابور الاخرين. فسدت خليها. هنا نبدا نحاول نعطيلها شكل ناتوريل، شغل قرصوها هكا ليجيرمون، طبعوها هكا لتحت شويه. فوالا هكا كما قلت لكم، قرصوها هكا ليجيرمون وهبطوها لتحت ليجيرمون بهذا الشكل. جو تبدا تهبط لابيتال تاعكم، تبدا تهبط فوالا ليجيرمون برك.
ها تقطعي التصوير مي بون زدت غير ان سول بيتال هنايا. هذا ما كان بنفس الطريقه اللي درت لا بيتال اللي كانت قبلها. الوغ نكمل. فوالا بنفس الطريقه. هنايا هكا نعبزوها هكا. utiliser le cure-dent يعاونكم باش تسيباريو entre les pétales هكا légèrement. قرصوها légèrement فوالا بهذا الشكل. بون هذه هي لا كولور الاخرى. تقدروا تزيدوا de toute façon تفتحوا الورده تاعكم كتر، تزيدوا كتر من 6 تاع لي بيتال هكا باش تكبروا الورده تاعكم كتر. انا نوريكم هذا الموديل ابخي نتوما شوفوا الحجم اللي واتيكم. وهذه هي لا بيتال الاخرى.
فوالا هذا كان لو بروميير موديل. جيسبر تكون عجبتكم. بون كما قلت لكم انا مانيش بروفيسيونيل، وريت لكم الطريقه تاعي تاع صناعه الورد كيما نعرفها انايا. دونك فوالا هذا ما كان. ودوكا نروح ندوزو للموديل الثاني. موديل تاني راح يكون عبارة عن هاد الزهرة avec 5 pétales. هذه elle est très simple et facile à faire. bon نحطها هكذا باش تنشف. alors تحققوا لا كولور هذيك لا بلو فونسي. نديرو une petite boule ومن بعد نبداو هكا شغل كيما خدمنا مع الاول هذاك البرعم تاع الزهره الاولى. شنو هذا ما نديروهش بوانتو، جوست ان بتي بو هكايا، ومن بعد نخدمو هكا، ومن بعد نديروها نطابوطيو من الفوق هكايا، نديرو هذا الشكل. ومن بعد موس نقسموه على 5، نضغطو هكذا ونجبدو على برا. فوالا قسمناه على 5. ان كوردون نقبها هكا في الوسط، نحطها سور البلون. سي با اسكو راكم تشوفوا هكا، نورمالمون كتشوفوا. دونك نضغط هكذايا بالكوردون سور شاك بيتال. نسيي ندير اشكال، ماشي اشكال جوغ لا تراس تاع الكوردون تاعي، وندير نفس الشيء افيك شاك بيتال. فوالا الشكل اللي عطاهولي. بعد نحكم لا كولور اللي جايه تحت هذه جوغ روز بلو كلير. بعد نشكل برعم هكا كبير، نقصلو بهذا الشكل. فوالا من بعد نديرو في النص، نسيي نجمع لا فلور تاعي اوتور هاد البرعم هكا. هذه هي لا دوزيام فلور. ودوك نزيد لكم هديه اللي شغل زعما هي ديما قبل ما تتفتح زعما. بون هذه سهله لي تري سامبل، طريقه نرياليزيها. بون ديروا نفس الشيء مع الورده اللي قبل. هكا نفس الشيء يعني لي ميم زيتاب. وشنو هذه ما تفتحوهاش بالموس، تجيبوا جوست ان كوردون في الوسط هكا شغل فتحوها، ومن بعد بداو ديروا لي تراس تاع الكوردون تاعكم هكايا. فوالا بهذه الطريقه. من بعد un petit bout تاع une couleur plus foncée juste هكايا. فوالا هذا ما كان. هذا هو النوع الثالث. هذا هو ابسط واسهل نوع، هذا اي واحد يقدر يديره. نوري لكم كيفاش. فوالا نحو un petit bout تاع لا باتا سكر تاعنا، نحلوها نديرو ان روبون اي شريط هكايا. هذا ما كان. ومن بعد نضغطو عليه
من بعد نسيي نشكل قوس صغير هكا، نضغط عليه مليح. بدات تلصق لي لاباطا سكر باسكو سخنت يدي. تقدروا ديروا سكر كلاص الا بدات تلصق لكم هكايا، ولا المايزينا. انا معرفه نستعمل المايزينا باسكو من داك سكر كلاص يجي حرش، دونك جو بريفير المايزينا. فوالا نديرو هكذايا، ومن بعد تبداو هنا تلوزو هكا. هذا مكان تضغطوا على الاسفل هنايا لا باز سور لا باز، وحركوا لا فلور تاعكم وانتم تسويفيو في الخط هذا المقوس. لازم تتبعوا الخط القوس هذاك. وعلاش تبعوا القوس هذا؟ باش تجيكم شويه مفتوحه لا فلور، سينون تجيكم كي اللي لوزتو شريط وبشغل ما تجيش فلور. دونك هكا باش تجي شويه مفتوحه تجي شابه هكذايا. لازم تسويفيو هذاك الطريق المقوس. فوالا هذا مكان. فوالا وبهذه نكون لحقنا لافين تاع لا فيديو تاعنا اليوم. جيسبر كو تكون عجبتكم تكونوا تعلمتوا معايا اليوم. نتلاقاو une prochaine fois dans une nouvelle vidéo. Prenez soin de vous et de vos proches. Salam.